السلام عليكم السلام عليكم شباب، أنا يوسف وجيتكم في فيديو جديد إن شاء الله يعجبكم عن تجميع ال Dark Elixir. كيف تجمع Dark Elixir طريقة سريعة. أجمع قدامكم، هي تشكيلة من 20 عملاق، 12 ساحر والباقي archer والملك، ومعاك داعم عمالقة وسم، معاك يعني spell 2 أو 3. يعني نهجم دورنا هيك على قرية. أهم إشي يكون البيت في النص، أهم شي، ويكون ال Dark Elixir مخزن كثير الظلام يكون على الجناب، ما يكون بالنص موجود. إذا كان بالنص يعني صعبة، وإحنا جايبين معانا archer، بضربة mortar بموت، بروح ال archer ات كلها. عشان هيك يعني يكون يعني زي هيك بس قليلة، نسبة عالية شوي. عشان ما تقول غشوا بغش، بهجم قدامكم. 900، 900 حلوات، 900 حلوات. دعم عمالقة معانا، بس أول إشي بتنزلها عملاق مع دعم تنين. شوف كيف فكرت قرية مهجورة، طلع لي تنين. أنا أخاف من أسد يطلع لي تنين. شو هذا؟ إن شاء الله بنموته. إن شاء الله موت على خير. ما تحطها ببقيت مرة واحدة، لو حطيتها مرة واحدة ما بيموت التنين. أما إذا حطيت يمين، حطيته بعد 10 ثواني، يعني حطيت الثانية يكون أحسن. ناس لما القبيلة، ناس القبيلة تبعه فاضي، يعني مش ما على طول تنزل spell وحدي وراها archer ات، مش كل archer ات، اشي خفيف منهم. تيس لهان هنا بترش كمان شوي. نحط الملك. archer بيتنزل السواهر، بتكمل archer من وراه ال mortar، يعني بتاخذ archer بسرعة، بتوجهوا ال archer للمفطر. السواحر خلاص مش مهمنا، المهم احنا انه اخذنا ال dark اللي معه، يعني 3 mortar بضربوه علينا. مشان هيك انك تحاول ال archer ما تحطهم ورا بعض. الساحر دمه قوي، يعني لو حطيته يفرقش كثير، بس كمان يعني ال archer يعني بضربة ال mortar بموته، بدفع لهم ضربته قوية، يعني هي ضربة قوية. يعني قول 800، 800 هجمة انت بتهجم لك مدمنين عليها، بجيبوا لهم باليوم 20 هجمة، 80، 20 شي كبير. أخذنا النجمتين وموارده، مش كل موارده بس أخذنا من موارده. السوار هذول بتنزلهم ورا الملك عشان ما يروحوا ورا ال archer ويصير ال mortar يضرب السواحر. archer ويروحوا مع ال mortar. يعني يكون أحسن لك إنه يكون معك كمان دعم عمالقة أو wizard. وأنا أشكر قائد ال clan عبود إنه خششني عندي مع ال clan، وإن شاء الله حصير إذا عجبته حصير مخطط لحروب clan level 7 إن شاء الله. بس يعني اللي كان معه موارد، انت مش خاشع الموارد اللي عنده، خاشع الكثير، خاشع الكثير. أخذنا منه يعني كثير 900. قول يعني كل هجمة، كل 20 هجمة باليوم تجمع لك 20,000، شي كتير، شي منيح. كلهم يا شباب انتوا على اليوتيوب. ان شاء الله بجيكو فيديوهات جديدة. اللي حاب يجي على clan نا، اسم clan نا الضفتين، level 7 جديد، صار level 7. يعني اي حدا بده، اي حد بده اي استراتيجيات، اي هجمات، لأي موارد، انا بحكي لي بالتعليق، بحكي له كيف بنزل له فيديو. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، حطوا like الفيديو وحطوا اشتراك. ان شاء الله بشوفكم فيديوهات جديدة. لا تنسوا ال like، اهم شي ال like، واشتركوا بقناتي وعلقوا وانا بنزلكم اشياء. السلام عليكم.